تصادف اليوم مساء الخير للجميع. أنتم على الهواء مباشرة من راديو صوت العرب. صوت العرب هذه المنارة الإعلامية التي تشرف عليها الدكتورة الملكة أسينات. نحن بالمسرح الجهوي لقسنطينة في ملتقى شعري، ملتقى أدبي، ملتقى الشعر الملحون. خليفة معكم ومعي في الإخراج الدكتورة أسينات. مرحبا بالجميع. يعني أستطيع أن أقول مكانة ضاهي أو أكثر من الشعر الفصيح. لماذا؟ لأن الشعر الشعبي في الجزائر له تاريخ عريق، يعني منذ القرن الخامس عشر والرابع عشر وارواح، يعني تسمعوا بن خلوف، المسايب، الشعر الأمازيغي، محمد يعني أسماء كبيرة وكثيرة. وعندما نقرأ أشعارها، يعني أشعار هؤلاء، نجد الدسامة، يعني الثقل الروحي، الثقل اللغوي، والبعد الفكري والجمالي. يعني بعض القصائد قارنها المتخصصون، طبعا أنا لست متخصص، أنا إعلامي وكاتب. المتخصصون المختصون الدارسون للشعر الشعبي في الجزائر، يعني وهم كثر، لأنه صار تخصص في الجامعات الجزائرية الشعر الشعبي. عندما درسوا بعض القصائد وجدوها تضاهي أو أكثر من بعض القصائد الجاهلية أو العباسية أو غير ذلك في مواضيع معينة. إذن الشعر الشعبي نصل إلى المرحلة الهامة في الجزائر اللي هي مرحلة الثورة، مرحلة الاستعمار والثورة. كان حاضرا بقوة سواء قبل الثورة أو بعد الثورة، والذين يعني كتبوا في هذا يعني أشاروا إلى مواضيع كثيرة يعني عبر عنها الشعر الشعبي. واسمحوا لي أن أذكر من بين الدارسين، يعني أهم، أنا بالنسبة لي وبالنسبة للمختصين، أهم دارس للشعر الشعبي هو الدكتور صديقي على كل حال وفي عمري، الدكتور عبد الحميد بورينو. فهو بروفيسور تخصصه الأدب الشعبي ومؤلفاته كلها في الأدب الشعبي. إذن أرحب بالشعراء اليوم اللي الحمد لله، يعني احنا ماشي جبنا الشعراء الكبار. أنا متعود عندما كنت في الولايات الأخرى دائما أشرك شعراء كبار، يعني الآن ممكن في الثمانين وفي التسعين ما زالوا على قيد الحياة. نحن نريد الطليعة الجديدة من كتاب الشعر الشعبي، ونتمنى بشديد الجلسة الأولى نتمنى تتكرر الجلسات حتى يعني نكتشف أصوات وتكتشف الأصوات بعضها بعضا. يعني هناك شعراء لا يعرفون بعضهم، هذه أيضا اكتشافات. ونحن هذا يسعدنا ويسعد المسرح. لماذا؟ لأن للمسرح علاقة وطيدة بالشعر الشعبي. أول علاقة قوية فيه هي مسألة اللغة، لغة المسرح، واللي يسميوها المخرج، معنا المخرج والناقد المسرحي يفهم الأمور هذه في خير لي أنا. نسميوها لغة المسرح هي لغة ثالثة، ليست الدارجة وليست العربية الفصحى، هي لغة الشعر الشعبي، هي لغة عبد القادر علولة إلى آخره من الأمثلة. كي تسمع عبد القادر علولة يتكلم في أعماله ما تقدرش تعرف هذا دارجة ولا عربية. يقول مثلا في القوال، يقول في البداية
بنت بوزيان العساس ولاة القلب الحساس ركبت في القطار وانطلق الى اخره. يعني كي عطاها لي عبد القادر علولة الله يرحمه بيطلب مني قلت له سي عبد القادر عطاني نترجمها، عطاها لي كانت مكتوبه على الستانسيل هاي مخبيه هاي اليوم هاي. قريت ومن بعد قلت سي عبد القادر انها عربيه جميله مسرحيه لا داعي، لان لو عربناها لفسدت يعني بصراحه يعني لو تعربها ما لان هي مونودرام طويل. اذا الشعر الشعبي وعلاقته بالمسرح من حيث اللغه علاقه مهمه جدا. الصقل واحد يقعد يخدم في النحاس ولا في حاجه يسقل، كذلك اللغه يصقلها الشعر الشعبي، يخدمها كما يقولوا بالدارجه، يخدم اللغه تولي لغتك ما عم تهضر بالدارجه يعني حتى ولو تهضر بالدارجه لغه جميله. مثلا الشعوب كثيره تستخدم لغتها ولغه نظيفه. شوف مثلا بلا ما نذكر امثله لغه يعني ما فيهاش شوائب. احنا على كل حال مجتمع حديث وغير اللي نعرف الشرق والغرب لغه بعضها والتعارف بالفعل التلفزيون ووسائل الاتصال، ولكن ما زالت لغتنا الدارجه تشوبها بعض يعني الكلمات بعض اللغات المدخله الى غير ذلك. اذا الشعر الشعبي سيرقي اللغه الشعبيه اللي هي اللغه المسرحيه. وارحب بكم واحيل الكلمه الى الاستاذ كريم بوشيش. شكرا دكتور. بداية يعني من دواعي الشرف وجودي هنا يعني وسط هذا المجمع وهذا الاشخاص الشعراء والادباء اللي راهم حاضرين معنا ان شاء الله باش نسمعوهم اليوم ان شاء الله. هي تعتبر اول تجربه يعني بالنسبه لنادي الازهر يشتغل على نوع من هذه الندوات وهذه الملتقيات اللي ما فيه من اهميه كبيره، يعني لاننا راح ينطلقوا الى الشعب الشعبي وهذا مهم جدا لانه العلاقه وطيده بين كما قال تفضلوا الدكتور بينه وبين المسرح. يعني بدايات المسرح كانت بدايات شعريه يعني ارسطو. هذا من جهه، ومن جهه اخرى كممثل لمسرح قسنطينة الجهوي احنا نشوفوا باللي نادي الازهر من الاولويات مسرح قسنطينة الجهوي اللي ما يقدموا من تجديد ومن افكار جديده ومن من ابداعات جديده يعني تخص كتاب، تخص مسرحيين، تخص ادباء، تخص شعراء، اعلاميين. ومن هذا المنطلق اللي كان الاختيار والفكره جات من بعد اننا نتعرضوا الى الشعر الشعبي هذا لانه حقيقه موضوع مهم. نتمنى ما يكونش اول لقاء واخر لقاء لان هذه بدايته وراح تكون لقاءات اخرى موسعه اكثر بحضور اكثر في توقيت يعني مناسب كذلك. وان شاء الله اللي راح يزيدوا نكتشفوا شعراء اخرين وناس اخرين. كذلك من دواعي نادي المسهر ومسرح قسنطينة هو يفتح كذلك الابواب لكل المواهب، يعني كل واحد اختصاصه يعني من شعر ومسرح واعلاميين الى اخره. لان عمليه التاطير وعمليه تطوير المواهب هذه ثاني من مطالبين بها حنايا يعني كمؤطرين يعني بالدرجه الاولى. ومن هذا الباب يعني المجال راه مفتوح لكل الشباب، لكل الهواة كانوا ومحترفين اللي عندهم الابداعات انهم يقدموها يتفضلوا في اي وقت لاداره المسرح. ومجلس الاستشاري راه موسع، يعني اللي عنده فكره واللي عنده مقترح واللي عنده طرح الى اخره احنا مستعدين اننا نستقبل بعضنا ان شاء الله نقدموا الاهم من المهم. وشكرا وحل الكلمه الى الدكتور. شكرا كريم. نبدا يعني على كل حال قائمه قدامي. نبدا بالشاعر محمد نقيب، فليتفضل.
الشاعر محمد نقيب. يعني إذا أراد واحد، تفضل أستاذ تفضل، إذا أراد شاعر ما أنه يدير تقديم الروح، يعني يعرف نفسه، لا نرى معنى يعني قال أنا فلان فلان كذا كذا، يعني حتى إذا الصحافة إذا موجودة ولا الرأي العام وإحنا كنا خذ راحتك يعني. تفضل أستاذ. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. معكم شاعر ملحون، شاعر الكلمة الصادقة النقيب، يعني بكل اختصار متقاعد من الأمن الوطني. وبهذه المناسبة الكريمة أقول أن وجودي بينكم في هذه الأمسية الشعرية لهو شرف لي أعتز به، وأتوجه بالشكر الجزيل لكل من ساهم في تنظيم هذه الأمسية الشعرية. ومن هذا المنبر المتواضع ونحن متواجدين بمدينة قسنطينة، مدينة الجسور المعلقة، مدينة العلم والعلماء، مدينة العلامة الشيخ عبد الحميد بن بديس، الذي قال ذات يوم: لو طلبت مني فرنسا أن أقول الشهادة ما قلته. أغتنم هذه الفرصة لأعطي رائد نهضتها حقه في نص بعنوان رائد النهضة الجزائري. وأقول النص: زيدي علمك نابع من عقلك، الشهادة كان حرام من فم عداه. صنف شعبه في أصله مسلم عربي هدد لعنة بالسم هداه. من صغره طاير يسقسي متجبر متحير، مغبون في ظلمه شعبه مكواه. خططها القلب بصفحة البصاير، من قشاب كلام فرنسا فهمت معناه. يمجمع الاخوان ومن كان مدمر، مدور العقول والخطط بالدين بناه. ياك الشيخ بالرزة في العقل متحضر، وعلمه خيوط النور في العقدة تدناه. عقله نور رباني في القلب اسرار، يعيش مرفوع الراس علفه من جاه. الغريب من توطن في ارض الاحرار، شماته في الدل وحوته في الزيت قلاه. وشمته تلهب بغيوم ما عاش العار، يتدل من كان عاصي والظلم عماه. من شك الحروف وساقيه للدم مطار، ظلم العدول سياق محن نساه. والبارود سنه للفارس عيلة الجدار، واللي نسى خير البلاد الشر عراه. واللي عصى ربي وتخفى الابصار، حياته تقصار دخان من قاروها كماه. واللي قال الشيخ مال لفرنسا، واللي قال الشيخ مال لفرنسا متجبر. واللي عصى الرحمن الشيطان خزاه. اتعلم الكلام من فم الشيخ منور، والشيطان عدوه تمر ضربه بعصاه. والشعب المدلول في القلب متحصر، متمسك بالدين كلام الشيخ قدار. وفرنسا ولات من كان متنكر، والكلب المشراب حكو زاد عماه. يا فرنسا لهموم بربي تتكسر، يا دعوة الشيخ جهلك معناه. حركتي الكواخ بالنار تعبر، والتاريخ يخون من باعه وشراه. والتجناس محال في القلب يتقشر، يا باهي الوصاف كلام الشيخ رواه. والتجناس هلاك ما بغى يتنصر، والكفار جراح على الحر ظلمه ما ينساه. متكني بالصلح في طبعه يقدر، ولد قسنطينة فخرة للهيبة محلاه. يا حفيد من ناس نهاجي متحرر، يا حفيد من ناس نهاجي متحرر. هيبة لعداك ما تعيش مرضاه. الناس وزان حكمة بالعين يتبصر، بن باديس فارس جهله في العلم دواه. همك يا شعبي في القلب متعكر، واحد من الاشراف كل طير يغني بغناه. والعلامة فخرة للجزائر متجدر، سرجاقورة فراف غالي في القلب هواه. ما دل دينه لفرنسا عهده ما تنكر،
ماكلة قوت المرارة جوفو ما بغاه. متربي في الخير سلالة في الأمر مقدر، عاد شيوخ الدار بليس وما غواه. عاش بين الناس ما كان متجبر، مطعون بسهام طايع في الدين مولاه. ومشى بالرجلين يلبي ويكبر، شاور ناس العلم في الشام واللي حداه. رفع عليه الدل والكلام المغبر، ما عشنا في الدل شيخنا نموت حداه. متحمس في العلم منور في البال منور، جاهد في التنوير في النهضة عمرو فناه. ما صافح لأعداء فرنسا ما شاور، ما صافح لأعداء فرنسا ما شاور. يتوعد أعداء ربي أمر قدار، يا باهي القدة في قلبه صابر. طاعون الأعداء من خالف الأمر قصاه، سقي على أعداء في طبعه ماكر. في الشدة شعبه بالروح ضحى وفداه. يا جناح الطير ليلك يطرى يتكسر، من خالف الرحيل سيفه ما كفاه. من خالف الرحيل سيفه ما كفاه. يا شيخ يا قدوة الأيام بيك نفتخر، علمك للصح في الروح نشفى بدواه. قسنطينة اليوم نواحة تستبشر، علي كان شورى كاسو يفرغ تملاه. يا حجرات قموش والجامع الأخضر، يا حجرات قموش والجامع الأخضر. يموت دليل من كان سبة لنفاه. ياك الشيخ خلى كلام من شعاير، مو حال ننسى نسبنا للدين ربي سماه. والله يا حكويا الشيخ ما كان يتستر، من جرب للشعب دوني بالرخص كساه. يا زمان الظلم تفنى للقلب تخسر، صافي للقلب معدن للرب صفاه. شكرا. ما فيش نخدم بعد شو ندير وحده اللغه العربيه معاهم من بعد كسبه وقت يدعون. تفضل. يا بطاط، يا بطاط بسلاحي مقابل الهوال، ما قريته بحديث حروفك مرميه. نتفكر المديح يبقى للعين خيال، وكلام الجياح لغته مشريه. ما دريت اللغة تحمي الأقوال، وما نسيت اللغة تكتب البرية. ما نسيت، ما دريت قدامي تعلى الجبال، وما دريت الضاد تولي منسية. هجروك يا الضاد ناس العقال، من قراك في اللمة ما دار مزية. دفنوك في قبر عالي التلال، تتزيلوا في مام بحديث الرومية. تنكر من عشر ذاك الجهال، نساو القرآن حروفه مقرية. حروفك يا الدار توزن الجبال، ترتب لك الكلام جملة اسمية. يا الدار بسلاحي مقابل الهوال، ما قريتو بحديث حروفك مرمية. ما دريت العربي ينسى الحلال، وما دريت الملة تولي عبرية. وما دريت الدنيا تقتل الخصال، وما دريت حروفك علة معدية. وما دريت كتابي تربطوا الأقلال، وما دريت الوجوه تولي زربية. كتابي عند الله حفظت له الأقفال، يحفظها الجبار بالعزم كسية. يقراها الأعمى يسمعها ترتال، وإذا كان بالنور وهبة معطية. لغتنا في الدين لمعاني شلال، غبنها العديان بالمسطحية. وينك يا الأمير يا فخرة الأجيال، لغتنا ولات في الدنيا مقصية. وقفنا كالرجال في حرب القتال، كتبناها ما قال وقت العشرية. يا الضاد بسلاحي مقابل الهوال، ما قريتو بحديث في الضاد العربية. ما يخوفني علم، ما يخوفني علم كتبتو لبغال. ما يخوفني علم كتبتو لبغال، وما يخوفني علم بعد الألفية. لغتنا مبهاك تضوى كي الهلال، نكتبها بأحكام قصايص محكية. وينك يا التاريخ سجلها تسجال، وعرب لي الفمام قبل العقلية. تعجبني لغتنا فيها ألف إشكال، ألف علم مرفوع والفتحة أصلية. نشكي لك يا الدار باعوكي بالمال، تهموني بالجهل وعيب الأمية. نشكي لك بالهم ما درنا غربان، نشكي لك بالهم ما درنا غربان. ما حطينا ساس فوق الأرضية. وحروفك يا الدار جمعة الرجال يعربها قاموس لغة عصرية. لغتنا في الفم تسبي في الذهان، عيبي على العرب وزيد القومية. يا الضاد، يا الضاد بسلاحي قبل الهوال، ما خليتو بحديث في الضاد العربية.
عفسو كي برجل كي غار النمان، ورماوك في الكاع حروفك مخفية، نقراها عروض مددها تطوال، يا محلى الابيات مخطوط الكوفية، تتزين في العلم وقصايد الرحال، وقوة في الابيات في المعنى مرمية، ما نجهل في العلم ما ناس جدال، لغتنا قرآن في الدنيا محمية. نوحي يا عيني وفي قلبي شعال، نوحي يا عيني وفي قلبي شعال، وليتي في القلب حروفك ممحية. الله يرحم عكار يتغنى بامثال يتنافس العرب القعدة شعرية. يا ربي لحنين يا ربي لحنين احفظ الزوال، واغرسها بالعز بين الدرية. ما نفرط في الضاد ما ننسى محال، لغتنا في العلم زينة عربية. هيا الضاد بسلاحي نقابل الهوال، ما قريتو بحديث في ضاد العربية. قالتها قريش ياك الحرب سجال، كي تقوى اللهجات تموت العقلية. لغة القرآن عكسوها للندال، ورموها للموت في المتحف مرمية. ما دريتك يا الضاد تعفس بنعال، وما دريتك يا الضاد تموت الهوية. حاربنا بالخيل والسيف السلال، ولغتنا بالعلم حجتك مقضية. لغتنا بالنور تقراها الأجيال، بها الجامعات صنعوا أدوية. لغتنا في الجبر درست الدوال، وبنت الجسور متينة مبنية. ما يخوفني عبد في فمو زبال، ما يخوفني عبد في فمو زبال، وما يخوفني علم حروفه ملغية. كثرة اللهجات في هذا المجال، سموها لغات بالهضرة معنية. آية الضاد بسلاحي نقابل الهوال، ما قريتو بحديث في الضاد العربية. ما تحسبش العلم الحطة بالسروال، وما تحسبش العلم خطة سحرية، وما تحسبش العلم زينة بالخلخال. ياك المراد الزينة صل المعصية، وما تحسبش العلم نافع للتدلال. يا نسيل حروف ناقص تربية، وما تحسبش الضاد المشطب الجال، وما تحسبش الضاد قصيدة شعرية، وما تحسبش العلم كي ليلك يطوال. عذروا لي يا ناس نفسي مكوية، وما تحسبش العلم كي الوردة تذبال. عاري على الغرب نساوي القضية. وصل لقمان في كلمة قلال، ننقشها في الناس صدقة جارية. اطلبها في الماء ورفدها حمال، ما تخليش الضاد كفال المومية. نوحي يا عيني بدموعي تكحال، عذروا لي يا ناس في هذه الأمسية. يلي عنده شك في اللغة سؤال، لغتنا بالعز تسلك بالنية. عاري على العرب كي غبنوا الأجيال، علمونا الحروف ما هي مبنية. كي تشوف الحدبات تفكر الجمال، ياك تطل صراب للعين المعمية. لغة القرآن في قلبي زلزال، على خيبة العرب نساوي القومية. لغتنا محفوظة في كلام الأفعال، يحفظها الرحمن من كل بلية. آية الضاد بسلاحي نقابل الأهوال، ما قريته بحديث في ضاد العربية. شكرا. أشعارك عجبتنا يعني. أنتم على الهواء مباشرة من راديو صوت العرب. صوت العرب هذه المنارة. نحن في المسرح الجهوي بقسنطين. النص الثالث شعراء خصصته للراحل منا أطيب المنى خليفة. نتذكر مع خصائص الرجل ومواقفه بالنسبة للعالم العربي والعالم الإسلامي. نترحم للذكرى نحييها واقف، نحيي بومدين بعيوني غاب. الله يرحم الزعيم ونتشرف، والمنقوش في القلب عمره ما شاف. يا محلى بومدين بالعين يخوف، أممها وأعطاه فرنسا الجواب. ما ننساش الدل وعدونا يتكشف، ما ننساش الدل وعدونا يتكشف، وشهادة الرجال من عتاب كتاب. ما ننساش الدل وعدونا يتكشف، شهادة الرجال للحرية باب. يا رجل محلاه العين مخفف، والخلفوف طالع وسط اصحاب. تحكيها له فمام وتاريخ محرف، الكلام الموزون لمنيح القصار. يا محلى الزعيم بكلامه هادف، رايسنا في اللغة عربها مختار. يا حسرة في وقت كنا نتشنف، عشنا وما درنا للوقت حساب.
بومدين ما كان في العلم مخلف، قرته الهمه والاستعمار السباب، قريها 60 في البال مثقف، والبربوس محلاه شادي في الكلام. غدروك وموتك ما قدرت نوالف، غدروك وموتك ما قدرت نوالف، واللي خانك يبقى للتاريخ كذاب، قسما بيبين وبالثوره نحلف، اللي خانك في الثوره والخيانه قراب. يا بومدين دلوك في الواد الجارف، صيله في خصالك والخاين هراب، شعبك يا الهواري بالثوره يهتف، واللي خان الثوره خاين نصاب. يا القومي من الثوره يرجف، واسرار الثوره غطاها بالضباب. يا قلمع عقرتي والبحر ما ينشف، واسيني في همي ياك قلبي طاب. يا العين نوحي وبالدمعه خفف، والعين الحره تغطيها الاهداف. الثوره في القلب بسلاحي متثقف، باليها للخماس قريه بكل تراب. الثوره زراعيه نحصد ونصيف، والطير البراني يحوم الغراب. يا العود غرسوك في الراس الشارف، والمكتوب رماني في حكم الشياب. ما دريت بعده للوقت حساب، مشينا في طريق الواد الناشف، ما دريت بعده للوقت حساب. يا بومدين سيرة للتاريخ معرف، وثورتنا مرابط تقتل الكلاب. ديسمبر في العين، ديسمبر في العين، ديسمبر في العين وبالقلب متلف، نزورك في العالية لفعل وتاب. يا محلى الهواري بس في قرية كيف، وديات الكحلة مشيتها بصواب. عياني الكلام وما قدرت نخفف، اللي زعيم زعيم يبقى للنار الهام. حكمنا المسؤولية بها نتشرف، خدامين أحزام والوقت صعاب. قالها للوقت كبرت وليت تخرف، تندوب حرة تبقى للحلم سراب. شعرة من تندوب في المسطاش محفف، تشرب على نعناع في القرشوم شراب. والشعب الصنديد عمره ما خاف، خسرة للثورة في دم وتنزف، والخطبة في السهرة معدنها ذهاب. يا دوار بني عبيد، يا دوار بني عبيد، عالم الطرف قطاتك لليوم يرحلوا الاحباب. يا حسينية علابي والمدوع يقلب، وبومدين خسرة في الثورة كساب. غبنت لي الايام والقومي يتصرف، في خيرة الشعب رجعنا كالطلاب. ثورة ثقافية في البال تتصنف، وعنف الدين للإسلام خطاب. وثورة صناعية الحديد مزخرف، والحاسب الغازي يقفي لك الجناب. بومدين بالزين في العين سخف، ولدته حرة في طبعه لعاب، ولدته حرة في طبعه لعاب. ما يعرفش النور زرده يتغلب، خانته الايام وكاس السم شراب. والله يا رجالة بكري ما كنت مغلف، يا مرارة الموت تبقى للعين حجاب. نحمد الرحمن الثورة كتاب مؤلف، يحفظها الجبار مسمين بالوهاب. بومدين لوفان من الشعب مكلف، يعرفها بالعين في شعبه رغاب. كي نتفكر بومدين حلمي يتخطف، والرجال متال يقراها له كتاب. يقتلني الدمار كي كنا نتكتف، وفرنسا اليهود عضتني بالنار. بومدين زعيم فالثورة متصنف، الراس المرفوع مطولها برقاب. قررت الايام في صلاة عاكف، تعرف الشابور في الغابة خطاب. في 73 ارض الامه تقصف، امشت الشباب الطيارات اسراب. وقفنا على الحدود وعدونا يرجف، في مصر العدود خلطوا الحساب. الهواري في الروس بالجهود يكتف، والشكل مشهور للقرار اسباب. هذا امر الشعب والدمعه تدرف، هذا امر الشعب والدمعه تدرف. خياني في الدين يجمعنا الكتاب، ما نخليش الدل والامه تنزف. معروف اليهود في قصه الاحزاب. تدمع العينين بكري شعب مكرف، تدمع العينين بكري شعب مقرف. امر الجبهه نبقى ونتحمل الاعداء. يا الهواري اعلامي باللعن وباللون رفرف، ونوفمبر بارود كلمه تسكن الاشعاب. سياستنا واضحه والتاريخ يشرف، والعروبه دم الى الاسلام انساب. ناكل هم الارض وما نرضاش نسلف، يا فرنسا اليهود ما ننسى العتاب. حصر على الايام رئيسنا كي يحلف، وعد الشعب مليون يا فارغ الجياب. شكرا. نشكر سي محمد العقيل يعني
لاحظت يعني أشعاره كلها وطنية، لغته لغة سليمة نظيفة، يعني شعرية أدبية. الوزن تاعو الموسيقى راكم ودنكم تبعوا في الريتم، يعني نشكر بزاف. ويعني لو كان هناك وقت لأسهبنا في الحديث عن تجربتك هذه، أنا تفاجأت يعني، وبارك الله فيك. هذه يعني، وإن شاء الله تشارك معنا في مناسبات قادمة يعني، سواء مع هذه الوجوه أو مع وجوه جديدة. بارك الله فيك. شكرا. بارك الله مساء الخير للجميع. راديو صوت العرب. راديو صوت العرب يلتقي مع الشاعر، شاعر الكلمة الصادقة، ألا وهو شاعر الكلمة الصادقة، نعم، النقيب. نعم. سوف نعم أبقوا معنا، أنتم معنا على الهواء مباشرة. نحن نصول ونجول في أروقة المسرح الجهوي بقسنطينة. شاعر الكلمة الصادقة، سمعناك، جميل جدا، رائع. شكرا. كنت رائع بأتم معنى الكلمة. شكرا سيدي. أنا جد سعيد لأنني التقيت معك لأول مرة. كتبتك، رسلتني، أنت على المباشر من راديو صوت العرب. صوت العرب هذه المنارة الإعلامية تحت إشراف الدكتورة الملكة أسينات. ماذا تقول عن راديو صوت العرب؟ راديو صوت العرب، أولا أوجه تحياتي للدكتورة أسينات، شكرا جزيلا. كما أغتنم هذه الفرصة في وجودكم وأحيي كل مستمعي راديو صوت العرب. وأنا أحييك نيابة عنهم جميعا، كل الإعلاميين. شكرا. نعم. أطربتنا بالفعل قصائد أدبية رائعة في الشعر الملحون. شعر الكلمة الصادقة، شعر الكلمة الصادقة بالفعل. أنا كنت معك وأنت تسرد لنا تلك القصائد الأدبية الرائعة جدا جدا. كيف تحس وأنت تسرد في هذه القصائد؟ والله شعوري بالوطنية، شعوري كغيور، جميل جدا. نعم. كعربي أغير على وطنيتي وعلى مقومات بصفة عامة العروبة، ولهذا كل نصوصي تقريبا هي نصوص تتماشى مع القومية العربية. وهناك نصوص كذلك أتمنى مستقبلا إن شاء الله تكون الفرصة إن شاء الله، وعدة مواضيع تدرس عدة آفات اجتماعية محلية. شكرا جزيلا. نوعدك بشيء إن شاء الله بالتنسيق مع الدكتورة الملكة أسينات. سوف يكون معي نعم لقاء آخر. أنت شاعر، لك مني أصدق التحية. شكرا جزيلا. فلنذهب إلى القاعة مع الشعراء. نعم. شكرا. من كثرة الخوف والشقاء نتبكم ولسان خان، ضاعت مني الافكار يا وخي مدى نساني. كي نصدق صدق الجواب يرتاح الخاطر والكنان، نعيش البرزخ في امان ونقول الله اعطاني. يتفرش قبري فراش جنوي جاي من الجنان، تاتي ليا الفعال باهيه تما نرقد هاني. نايم سالي بالفرح متبهج بحالي زيان، برحمة من ليه الجاه في رياض الجنة سلاني. يا رسول الله غيثني في قبري يوم المحان، حبيبي وحبيب الله بيك ننجو من النيران. كي ننظر على يمين نوجد مكاني في الجنان، أقيم الساعة يا الله من هوف نشوف جناني. اللي صدق صلى وصام زكى من نفسه ما يهان، راهو مرتاح النفس منزلو في شمس الرضواني. هذا من رجاه يا الله أنا فيك الخير ضامن، شفاعة الحبيب مع عفوك نسلا في أيام زماني. في قبري إذا أخطأت فكري يتشتت والدهان، يبدا عذاب القبر ما يحمله حتى إنسان. يسمعوني دا يقول لقد كاذب عبدي فلان،
تنزل المطرقه الواجعه تضرب تحت وداني، يشرع ذاك الملك في اعماله، ما عنده شي حنان منه ما كان هرب لا سلاك من حق الغني. يا رسول الله غيثني في قبري يوم المحان، حبيبي وحبيب الله بك ننجو من النيران. يأمرهم الله نار تفرش لي تحت الكفان، نتكافى في قبري بما عملت وربي كافاني. ديك الساعة ما نصيب من غير أعمالي في الخزان، وحداني في الظلمة الحالكة ولا من وزاني. في الحفراش يضيق لو سعره ضيق المكان، زاد عصرني بخلاق في الحادي مسبول نعاني. يتكرر عني عذاب والوقت مخالف للزمان، واش يصبر نفسي في يوم تقوى عني المحاني. واش زرعته في الحياة في الدنيا في دار الفتان، نحتحصدوا في دار الدوام لا تغفل يا إنساني. لا تحصير ولا ندام ينفع كي تبلغ ذا المكان، استرجع والله ما يصيبك صاب النيراني. يا رسول الله غيتني في قبري يوم المحان، حبيبي وحبيب الله بيك ننجو من النيراني. يا غافل عن ما مضى غنم وقتك في فعل الإحسان، الدنيا راهي ما تدوم كل من عليها فاني. يا مسلم عليك بالصلاة تعبد خالق ذا الكوان، طبق الخمس ركان زيد ليهم أصل الإيماني. من مالك زكي وصوم شهر الرحمة غالي الشان، كثر الاستغفار والذكر واحفظ القرآني. جارك لا تهديه شاور والو عابد الوثان، مثلو مثل العربان والعجم مسلم والزراني. جاهد نفسك يا غفير روضها تخدع بالضمان، الأمارة بالسوء لاحتك في حضان النيراني. الجانب عصي الوالدين ديما قابلهم بالإحسان، لا طاعة لمخلوق باش تعصي رب الإخواني. يا رسول الله غيتني في قبري يوم المحان، حبيبي وحبيب الله بك ننجو من النيراني. نرجى رحمة يا رحيم ترحمني في عن طول الزمان، نتوسل انا ليك بالنبي احمد ضيع عياني. ترحم امي في اللحاد والوالد وجميع الاخوان وجميع المسلمين كافه لا ننسى جيراني. صلي يا ربي على الهادي من يفتح الجنان، وعلى اله خيار صاحبه والشهاده تاني. سلامي طاير للشيخ فاتونا بالعلم والبيان، للي حاضر واللي سغى وفاهم من اغصاني. حرف الراء مكسور جار و800 فيها معاني، وال56 ليك اسمي في البجيداني. نختم من ضامي بلا اله الا الله الرب خالق الاكوان، احمد رسول الله خاتم الرسل والاديان. شكرا. هذه في مدح الرسول وانا كذا ويقرا فيها، وانا كاني قاعد نسمع في واحد يأدي فيها بالشعبي ولا بالعساوه. كاين لازم نصحبوا سماسي موسيقى الثقافه لا تعدي لازم واحد يغنيها ان شاء الله تسمعوها. نقولوا يديها ان شاء الله كاينين ربي ان شاء الله. كاينه في مدح الرسول ثاني هذه له رسولنا محمد ما كانت الزياره. نقول له مرسولنا محمد ما كانت الزياره، ترحيب سيدنا محمد مصباح كل دار. ربي يصلى عليه ورزق الاصحاب بالبشاره، ذاك الحبيب يا سعد وكل من كان ليه جار. انا بديت نمدح في الهادي حب لا شطاره، انا هو هادي في حشايا الليل والنهار. هو سبب نور الهدى بعد الاعمى بصاره، لوثان ساقطه في الكعبه بعصاه بالجهار. في الغار شاف جبريل بقى دهشان في حياره، ولزوجته رجع خايف يروي ذاك واش صار، ويقول دثروني راني بردان بالحاره، دشي كبير ما تحملوا الجبال يا حار. هما رسولنا محمد ما كان ترحيب سيدنا محمد الكريم ربنا رسول للشاركين والنصارى والمجدين النار، معروف خاتم الانسان بالصدق والطهاره، ولا لمين امنوه على كل بضاعه التجاره، والصادق المفروض يصدق في القول والفجار، ونشر وحي رب العزه في السر والجاره. الخيار امنوا زاد مشى برا في الجوار، كفار كذبوه انا بالنار والحجاره. للشباب والكهول والنسوان كبار وصغار، قالوا قوال فاطمه ما كلاش عاره، هذا حيت هو جاب مرفوق بالعبار. لو مرسولنا محمد ما كانت الزياره، فرحيب سيدنا محمد مصباح كل دار. جبريل جا سلم عليه وقال له اخباره، هذا ملاك متحكم في الجبال بالدمار، امره يطبق عليهم الخشبين والحجاره، يذوقوا العذاب في دنيتهم وليك ذا الخيار. الحبيب جاوبوا رافض ما هو حل بالدمار، بالك في صلابيهم ذريه من العيار، قلبه كبير يعطف على الدواب الانفار، العباد والبهايم حتى من ساكنين غار. ومشى دعا المولى بالهدي وزاد بالغفاره، رجليه بالدموم تقطر وتركوه في عفاه، والكافرين منهم يجيك الخبث والشراره، بالكذب والخدعه والنصب الفجور والخمار.
لو ما رسولنا محمد ما كانت الزياره فرحيت سيدنا محمد مصباح كل دار. من سار في طريقه يلقى الجنان والثماره، من خالف الطريق ينال الجزاء في الجمار. صلى عليك ربي وعلى اهليك بالغزاره، نعم الحبيب ليا ونشهد بك بالفخار. انت رفعت راس المظلوم ودرت له قداره، نسوان بيك سلكت من الطغاة والشرار، حتى الجان بيك يشاهد في البر والبحاره، اتاك فين فرعان الاسلام في الجهر. البعير جاي كيشكي من ظلم العبد فيه عار، وعطيتي لي حقه ورفعت عليه الضرار. هذا حبيب قلبي من حبه بعد الضراره، واللي هو يكسب من الخير وفي الوقار. لو ما رسولنا محمد ما كانت الزياره فرحيت سيدنا محمد مصباح كل دار. وداد يا قحل ونفسك داقت المراره، عليك بالرجوع لطريق الاولى قابض العمار. نوصيك يا الغافل وخذ وصيتي عباره، صول اللسان خد بصارك والحسن في الجوار. نوصيك يا الغافل بعد من عاجز النصارى، وعوايد مكفر ما فيهم لا خير لا وقار. نوصيك يا الغافل في طريق الله لا خساره، امشي على يمينك وكونك مخالف اليسار. نوصيك يا الغافل في سبيل الصح لا سياره، فعل الصلاح راك مخير وعطاك الخيار. حفظ الفروج واجب بالك تطيح في الغراره، ولا يغر بك الفجر بالزين والفجار. لو ما رسولنا محمد ما كانت الزياره فرحيت سيدنا محمد مصباح كل دار. والزوج في الضلايل وثلاث الشمس في الحراره، هادو الخمس لا تستهاون ما كاين العداء. 80 لون 50 قريب تطلع فراره، فاتوا الصغار ما باقي منهم قانع الكبار. وسلام ربنا لأهل الإسلام الأخيار، والقاريين والعلماء والكاتب الشعار. ليك السلام يا المفضل في الليل والنهار، في الصبح والساقد الحوتاكن البحر. بسمين بوح ليكم مرفوق بورد والزهره، رضوان ما يخبي ما يخفي ناظم الشعار. لو ما رسولنا محمد لو ما رسولنا محمد ما كانت الزياره فرحيب سيدنا محمد مصباح كل دار. شكرا. شكرا جزيلا، شكرا لكل أوفياء راديو صوت العرب. لكم منا أطيب المنى خليفة بطبيعة الحال معكم في هذا البث المباشر مع شعراء الملحون. سأجري قبل هناك منيرة دريد التي منيرة دريد هي شاعرة جزائرية. نعم، أنتم على الهواء مباشرة من راديو صوت العرب. وبركاته. سعيدة أنا بلقائي معكم في هذا المساء بعد غياب طويل. والله اشتقنا مثل هكذا أمسيات، خاصة أتحدث عن نفسي بعد سنة طويلة من العناء مع كورونا وما شابه ذلك. الحمد لله نحمده ونستعين به. كما أشكرك دكتور السيلي وكل من أشرف على تنظيم هذه الأمسية الثقافية. شكرا. العفو. سأقرأ 6. نسيتيني يا 6 واش نكون، نسيتيني يا 6 واش نكون، ديتيني على أهلي ومالية. نسيتيني يا زينة في الكون، رمل بلادي والسيوف الذهبية. السيوف الذهبية نقصد بها السيوف الرملية طبعا. نسيتيني يا السحرة واش نكون، صخورك وش صورك سحرت عينيا. جسر سيدي نسيت خلى عقلي مفتون، وقفت نتفرج فيه وانا مسقية. وجسر سيدي راشد في الصخور مدفون، قواسه تسبي بحجار مبنية. ذيك القصبة شمخة تسبي العيون، تروي قصة لسنين المنسية. قصر الباي آثار في بالي مسكون، زيد دار الإمام والكتانية. سوق العصر فيك ما تشهى العيون، ورحبة الصوت ما خلاتش فيا. بالسويقة هايمة نشرب بالعيون، بنيانها اللي رابع زادني كيا. يا مدينة العلم يا للات المدون، زاروا علماء وشيوخ الدنيا. الشيخ بن باديس قصة في الكون، الشيخ بن باديس قصة في الكون. فوضيل والبشير أسوا جمعية، والعربي تبسي محنك موزون. كانوا جاردين أخلاق وتربية، يمدينة الهوى والشعر الملحون. وبتار المالوف وزر ناجية.
السكة والحسين وزوجها الموزون، زيد القادريات والعيساوية، وقعدتنا اليوم طق فيها الملحون مع الشيخ زين الدين حتى قسنطينية. يا مدينة الفن والفن فيك مسكون، انت يا عروسة بالفن مكسية، عشقت فيك الرسم والريشة واللون، زيد الصناعات التقليدية، صنعة القفطان تمتع العيون وقنادر مجهود بالخيوط الذهبية، الطرز والنسيج من كل نوع ولون، مساند وفراش زيد صبية. يعجبني الحاس منقوش ومدفون، يعجبني الحاس منقوش ومدفون، سكرية ومرش زيت الصينية، المأكولات لبنان ما تشهى العيون، مغربية ومفروض والجوزية، في رحلة الجمال حمص بالكمون ومعاه بوسلوف أكلة شعبية، سحرت يا ستة نطق العجون ما يكفيش الشعر ولا أغنية، سبحان وش خلق ربنا رب الكون، طلعت في كمية الربانية، وسرك مازال في جوفك مكنون، واش اللي فيك سحرت لي عينيا، من نهار اللي عرفتك وعقلي مفتون، وبقيت نمدح فيك تعبت يديا، تاريخ كبير في صدرك مدفون، وانا اللي ذكرت راه غير شويه، هذه هي مدينتي ام الفنون، نتمنى تبقاي في قلبي حيه. شكرا. دكتور ستيفن. كمل أستاذ. هذا نص كتبته سابقا في إحدى ندوات الجمعية الوطنية محمد الأمين العمودي، العنوان إليك يسوع. يعني القصيدة كانت موجهة لإخواننا على حسن الضيافة بواتسوب آنذاك. نقول فيها ما يلي: إليك يسوع، وجيت يسوع حاملة لك هدية، وجيت يسوع حاملة لك هدية، ود مقطوف ضمته بيدية، وقلب مخطوف نرشوه مجدية، وجيت يسوع جابني ليك إحساسي، شوق الرمال بين أهلي وناسي، رملة وسيوف صافية وذهبية، ونخيلة ميل شحال زينة، ونخيلة ميل شامخة كيف سخية، وقبال للجميع مساء الخير مرة أخرى، أنتم على الهواء مباشرة من راديو صوت العرب. صوت العرب هذه المنارة الإعلامية تحت إشراف الدكتورة الملكة أسينات. مرحبا بالجميع. معي الدكتور محمد زتيلي. محمد زتيلي غني وغني جدا عن التعريف. محمد زتيلي لا أقومه أنا، بل محمد زتيلي قامة أدبية معروف على المستوى الوطني العربي. محمد زتيلي هو مدير نادي المزهرة بطبيعة الحال التابع للمسرح الجهوي محمد طارق فرقاني بقسنطينة. محمد زتيلي، أطرح لك سؤالا، أقول: لماذا اخترتم في نشاط نادي المزهرة هذه المرة لقاء الشعراء في الشعر الشعبي؟ كملت. شوف قلنا واحد اخر، كلهم يشوفوا واحد اخر اللي ورانا. شكرا صديقي الاعلامي والشاعر خبشاش خليفه. شكرا. أنا نعم شكرا. كما أناديك أبا خليفة. نعم شكرا جزيلا، تحياتي. اخترنا الشعر الشعبي لأسباب عديدة. أولا يكون الشعر الشعبي في الجزائر عريق، فهو يعني عمره يفوق 6 قرون، يعني هذا ما هو مدون ومسجل، وأجريت حوله بحوث ودراسات في الجامعات الجزائرية وغير الجزائرية يعني. ثانيا لأن الشعر الشعبي مرتبط بالذاكرة الوطنية من حيث الموضوعات، ومن حيث يعني تلاحم الشعر الشعبي مع اهتمامات وطموحات الجزائريين عبر العصور، يعني عبر العصور وحتى منذ الاستقلال اليوم.
ربما السبب الثالث لكي لا أطيل كثيرا هو الارتباط القوي بين المسرح وبين الشعر الشعبي، لأن الشعر الشعبي الجزائري لغته لغة راقية مسقولة تضاهي كثير من قصائده المعلقات وقصائد الشعراء الفحول، وهذا ليس كلامه إنما كلام المختصين الدارسين في الجامعات الجزائرية. ولغة الشعر الشعبي ولغة المسرح عندنا، أو كما يسميها النقاد بصفة عامة اللغة الثالثة، بمعنى ليست الدارجة وليست العربية الفصحى، وإنما هي لغة دارجة مسقولة، يعني مسقولة قريبة جدا من العربية، تحمل صيغا جميلة، تحمل عبارات، قاموسها اللغوي ثري جدا. غير أن هذا القاموس الذي احتفى به الشعر الشعبي رأينا في عهد الاستعمار الفرنسي ومحاربته للغة العربية ولكل ما له صلة باللغة العربية، رأينا كيف أن الشعر الشعبي يعني نوعا ما اهتزت بعض أركانه، ولهذا يعني كان هناك عمل من طرف الباحثين والكتاب، واليوم يعني الشعر الشعبي ولغة المسرح يتقاربان في خدمة الفن والهوية واللغة العربية. شكرا جزيلا لك دكتور ستيلي. كلمة لراديو صوت العرب الذي تشرف عليه الدكتورة أسينات الملكة. أحيي كل مستمعي راديو صوت العرب، أحييك أنت. شكرا جزيلا. صديقي أبا خليفة. شكرا جزيلا. لأني أتابعك كثيرا. شكرا جزيلا. ومن الإعلاميين شهادة أعتز بها. المتابعين في الجزائر. شكرا جزيلا. أحييك. شكرا. وأحيي الإذاعة. شكرا جزيلا. راديو صوت العرب بالمناسبة هو يبث على مستوى الأقطار العربية كلها. شكرا جزيلا دكتور زتيلي، أشكرك شكرا جزيلا. شكرا سيدي. وحطوا بالعلم ده كل هذاك من جهل وعقله خزل مسكين واحد شهادة، وكان اللي يضرب بالكفوف ما كانش اللي عليها عطوف، بلد الحساب ماهوش معروف، لا مال لا رجال لا سياسة، وكان دائما لكم مني أطيب المنى. خليفة بطبيعة الحال لراديو صوت العرب التي تشرف عليها الدكتورة الملكة أسينات. لدينا شاعرة تكتب الشعر الملحون. أختي، أقول لك أختي، نعم أختي شاعرة. من تكون أختي شاعرة؟ منيرة دريد، رئيسة فرع الجمعية الوطنية الثقافية محمد الأمين العمودي مكتب قسنطينة، ومؤسسة الفرع في سنة 2006، ناشطة في المجال الثقافي. جميل جدا، تحياتي أختي. شاعرة بامتياز. شكرا. معك أخيك خليفة من راديو صوت العرب. صوت العرب هذه المنارة الإعلامية التي تشرف عليها الدكتورة الملكة أسينات. أنا أشكرك شكرا جزيلا، كنت رائعة ورائعة جدا، وأنا أتابع في أختي. أشكرك. ربما إن شاء الله في الأسابيع القادمة ولما تكونين معنا إن شاء الله، مثلما تجري العادة مع شعراء، مع كتاب، دكاترة. أشكرك شكرا جزيلا سيدتي، ومن البساطة نصنع اسما. أختي أشكرك شكرا جزيلا. كلمة لراديو صوت العرب. والله تحية طيبة لراديو صوت العرب، ومن خلالك أحيي كل المستمعين والمستمعات في الوطن العربي. في الوطن العربي نعم. طبعا، وأتمنى بعد الركود اللي عرفناه في هذه السنة الفارطة أن تتجدد يعني المواعيد الثقافية، فما أحوجنا لمثل هكذا أمسيات نعيد من خلالها ما فقدناه في خلال هذه السنة الفارطة. إن شاء الله آمل أن يكون الآتي أحسن إن شاء الله. شكرا جزيلا أختي، أقول دائما أختي أيتها الشاعرة الأنيقة الجميلة. شكرا جزيلا. أخوك خليفة تحياتي. شكرا. صلاح مساء الخير. صلاح، البرمجة انتهت،
صلاح كلمة فقط، كلمة أرجوك، كلمة. صلاح ميلاط مخرج مسرحي، نعم، هو مدير مدرسة المسرح قسنطينة. شكرا جزيلا. كان من الممكن باش أجري معك وأتابعك وأنت تلقي تلك القصائد الرائعة في الشعر الملحون، لكن نحن نرتبط بالوقت. صلاح كلمة إلى صوت العرب، وأوعدك بشيء، إنك سوف تكون معنا إن شاء الله في الأيام المقبلة. نتمنى لهم التوفيق يعني، وشكرا للتغطية الدائمة والاهتمام دوما بالمظاهرات الثقافية، وإن شاء الله القادم يكون أجمل. شكرا جزيلا صالح، أحييك سيدي، تحياتي. مستمعي راديو صوت العرب، كان معكم بطبيعة الحال خليفة. أتمنى أن أكون خفيف الظل عليكم. سويعة قضيناها معكم تحت إشراف بطبيعة الحال الدكتورة الملكة أسنت. هذا هو مسرح قسنطينة، مسرح قسنطينة الجهوي، مسرح جميل وجميل جدا يقع في قلب قسنطينة. لكم مني أطيب المنى، سلام، تحياتي إلى أشقائنا في الوطن العربي وفي بلاد المهجر. خدمكم خليفة في هذه الأمسية، وكانت معي الدكتورة الملكة أسنت. سلام.